السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم إيكونوميست في الفيديو الجديد، الفيديو ديال ليكونومي مونيتير اي فينونسيير دو سيمستر 3 اللي غادي نكمل فيه ليكسبليكاسيون ديطايي ديال الكور. ديجا بديت بزاف ديال لي بارتي، هضرت على ليكونوم لا موني لو تروك، هضرت على لي فورم دو لا موني، هضرت على لي فونكسيون دو لا موني، هضرت على لاغريغا دو لا موني، هضرت على لاغريغا دو بلاسمون، هضرت على او بي سي في ام، نوسيون دو بي سي في ام، وكنت بديت لكم لي كونتر بارتي دو لا ماس مونيتير ولا لي كونتر بارتي دو ام 3. كنقولوا لا ماس مونيتير راه فورسيمون كنهضروا على لا ماس مونيتير او سونس لارج اللي هي ام 3، حيت ام 3 كتجمع كلشي كما شفنا. دونك من هضرنا على لي كونتر بارتي دو لا ماس مونيتير، قلنا بان لي كونتر بارتي هما دوك لي زوبيراسيون كي سون ا لوريجين ولا لا سورس دو لا كرياسيون مونيتير. يعني اي درهم تكريات، اي درهم ولا اي موني تكريات راه ضروري خص يكون عندها واحد لا كونتر بارتي، يعني بحال قلتي غوسورس ديالها، يعني لوريجين، يعني بحال قلتي ان هذاك امبلوا ولا غوسورس ديالها. دونك بالنسبه لي كونتر بارتي قلنا ان كاينين ثلاثه الانواع ديال لي كونتر بارتي. كاين لي كونتر بارتي اكستيريور اللي سميناهم لي كريونس نيت سير ليكستيريور، ولا لي زافوار اكستيريور نيت سير l'extérieur اللي شفناها الحصه الماضيه. و aussi كاينين لي كونتربارتي sur l'administration centrale اللي كيتسموا لي créances net sur l'administration centrale. et enfin كاينين لي créances net sur l'économie واللي كيتسموا لي كونتربارتي sur l'économie. دونك نشوفوا دابا جوج اللي هما لي contrepartie sur l'administration centrale. ولا كنسميوهم créance، هذا هو المصطلح اللي كنستعملو، créance net sur l'administration centrale. هاد l'administration centrale نبقى نعطوها بحال هكا اسي. دونك حنا كنا كنعرفوا بان التريزور هي كتمثل لاجون فينونسي دو ليتا. دونك لاجون فينونسي باش تعرفوها، لاجون financier de l'État et le trésor public. le trésor public الخزينة العامة هي سميتو qui gère le trésor public qui gère les finances publiques، كتجيري الفينانس بيبليك ديال الدولة، يعني les dépenses et les ressources ديال ليطا. دونك كتكوليكتي لي ريسورس كيما قلنا لكم، لي ريسورس اي ريغلي لي ديبونس. دونك الدولة لاجون فينونسي ديالها هو التريزور هي اللي كتجيري الفينانس بيبليك، يعني كتكوليكتي لي ريسورس و كتجيري لي ديبونس ديال ليطا. دونك كاينين دي غولاسيون ولا دي زوبيراسيون اللي كيديروها لي انستيتيسيون دو ديبو كيما شفناهم اللي هما لابام بنك المغرب و لي زوترو بنك، يعني لي بنك تراديسيونيل، لي بنك كوميرسيال كيديروا كاين دي زوبيراسيون كيديروا مع التريزور. وهاد لي زوبيراسيون سون لوريجين de la création monétaire. Les opérations qui sont les contreparties de la masse monétaire ou les contreparties de la masse monétaire. Donc d'abord les créances nettes sur l'administration centrale ولا كيما اصلا هما الكريونس نت سير لي تريزور. ملي كنقولوا كريونس راه ملي كنقولوا كريونس نت sur l'administration centrale راه كنعنيو بالادمينستراسيون سنترال تريزور.
d'accord. شنو كتساوي؟ كتساوي les créances de la BAM, Banque le Maghreb, de la BAM et des autres institutions du dépôt sur l'administration centrale. ناقص leur engagement envers elle. Et les engagements ديال la BAM envers Trésor ou les engagements ديال les autres institutions de dépôt بحال les banques على la BAM. Donc هنا هذا راه créance، ملي كنقول لكم créance هذا كنعني créance brute. هذا راه créance brute. Donc هادو هنا. دابا نشوفوا هاد لي créances. دونك غنبداو اول حاجه بلي créances de la BAM. Les créances de la BAM sur le trésor شنو هما؟ les créances de la BAM قلنا les créances de la BAM sur le trésor. Le trésor هو l'administration centrale. ماش كيتكون؟ اول حاجه كاينين les facilités de caisse. كاينين les facilités de caisse accordées. Les facilités de caisse accordées par la BAM au trésor. Les facilités de caisse يعني مثلا كتكون l'État عندها des difficultés financières محتاجه liquidité. دونك بنك المغرب كيقدم دي فاسيليتي دو كيس يعني مساعدات ماديه كيقدمها للدوله. شكون اللي كيسدها تريزور. دونك هاد لوبيراسيون ديال فاسيليتي دو كيس، هاد لوبيراسيون ديال لاكور ديال فاسيليتي دو كيس par la BAM au trésor راه c'est une contrepartie de la masse monétaire يعني من خلالها كيتكريا لا موني. اوسي عندنا لي بون du trésor acquis sur le marché secondaire. Acquis sur le marché secondaire. Bon de trésor acquis sur le marché par la BAM. هادشي داخل في dans le cadre de la politique monétaire. يعني دابا كيفاش الحاله الاولى فاسيليتي دو كيس، الدوله عندها ديفيكولتي فينونسيير محتاجه ليكيديتي. دونك لا بام يقدر انه يقدم دي فاسيليتي دو كيس للدوله، دي فاسيليتي يعني يعطيها دي فاسيليتي دو كيس. دونك هذه مساعده. دونك هاد لوبيراسيون كي بيرمي لا كرياسيون دو لا موني. كاينه اوبيراسيون اخرى في لي كريونس، هادو راه الكريونس يعني راه لا بام كيتسالهم داكوغ. بون دو تريزور، لي بون دو تريزور هما دابا تريزور كتخرج دي بون يعني دي تيتر ديالها سون دي تيتر دو كريونس داكوغ. هاد لي بون دو تريزور سون دي تيتر دو كريونس. دونك الدوله محتاجه ليكيديتي، كيجي تريزور كت ايمي دي تيتر لي هما دو بون دو تريزور وكتبيعهم في المارشي سيكوندير. دونك شنو كيجي لا بام كيشري من عند التريزور هاد البون دو تريزور وشنو كيعطيها بالمقابل كيعطيها ليكيديتي. دونك هاديك سيتين اوبيراسيون كي بيرمي لا كرياسيون مونيتير. داكشي علاش دخلناها في لي كونتربارتي. وكاينين اوترو كريونس، كريونس يعني اي حاجه كريونس يعني دي كريدي اللي كيعطيهم لا بام للتريزور داكوغ. نشوفوا دابا
les créances des autres institutions de dépôt. Là, on a les banques العاديين bien sûr sur la banque. شنو عندنا فيهم؟ عندنا فيهم كاين les crédits accordés à toutes les unités de l'administration centrale. Et les crédits qui ont les banques, les autres institutions de dépôt, les administrations centrales, soit trésor ou حاجة أخرى. Moi, je كنخدم غير بالtrésor أغلبية. Crédit accordé à toutes les unités de l'établissement de l'administration centrale. يعني هذوك les banques كيسلفوا للدولة. Donc هذيك داك السلف كيتعتبر pour les banques créance. Donc هذا راه كيتعتبر contrepartie de la masse monétaire. حيت علاش هاد l'opération ديال lorsque une banque accorde du crédit à l'administration centrale, l'opération a permis la création monétaire. Donc c'est une contrepartie de la création monétaire. D'accord? Aussi فيهم les dépôts des banques chez le trésor. يعني راه ممكن ان لي بنك يكون عندهم ديبو عند التريزور. هاد لي ديبو ديال لي بنك عند التريزور كتعتبر créance, donc كتعتبر une contrepartie de la masse monétaire. فيهم aussi les titres. انا هضرنا على لي تيتر، دي تيتر تنهضروا مثلا على البون دو تريزور. لي تيتر شوفوا مزيان، لي تيتر autre qu'action، يعني ماشي لي زاكسيون. لي تيتر autre qu'action، يعني ماشي action représentée par le portefeuille de bons du trésor. بعبارة أخرى هادوك لي تيتر اللي كيشرو les autres instituts de dépôt من trésor. Donc هادي c'est une opération de la contrepartie. ملي كيشري عندهم les banques ولا les autres instituts de dépôt ملي كيشرو les bons de trésor ولا les titres autre que action كيشرو من عند trésor راه forcément كيعطيهم liquidité. Donc هادي c'est une opération qui permet la création monétaire. C'est une créance pour les banques. Donc c'est une contrepartie sur l'administration centrale. Donc هادو هما les créances. Les créances ديال l'administration centrale فيهم les créances de la BAM sur l'administration centrale qui considère le trésor كيكونوا فيهم les facilités du caisse اللي كيعطي la BAM التريزور كيكون فيهم les bons de trésor اللي كيشري la BAM من عند التريزور وفيهم autres créances هذوك les portefeuilles اللي كيشري من عندهم. كاين aussi les créances ديال les administrations ديال les autres institutions de dépôt يعني les banques اللي فيهم les crédits اللي كيعطوا les banques للدولة les administrations centrales par les trésors. دوك لي ديبو ديال لي بنك شي تريزور وكيكونوا فيهم لي تيتر اللي كيشرو هاد لي بنك من عند التريزور. شوفوا دابا لي زونغاجمون راه كيتنقصوا انغاجمون لي زونغاجمون يعني كيما شفنا ديك الحصه الفايته هما ليكزيجيبيليتي يعني لي ديت يعني التريزور هي اللي كتسالهم خصنا ضروري نقصوا فيهم لي ديبو d'abord les engagements de la banque envers le trésor dépôt du trésor يعني الكونت اللي كتفتح التريزور عند البنك عند لا بام dépôt du fonds Hassan II pour le développement économique et social. فيهم l'autre dépôt des organismes faisant partie de l'administration centrale et qui sont ouverts à la banque. Les guichets de la banque. Donc les engagements de la banque
envers le trésor ou envers l'administration centrale. Il y a deux les dettes. Et les flux, les dépôts liquides de l'administration centrale, là-bas. D'accord? Fihom les dépôts du trésor, les dépôts du Fonds Hassan II pour le développement économique et social, autres dépôts des autres organismes, l'État, l'administration centrale. Je vous donne les engagements. Des autres institutions des dépôts envers l'administration centrale. Il y a des caractères dette, il y a des exigibilités dialogue, caractères dette. Donc, fihom les disponibilités de l'administration centrale auprès des banques. Donc les disponibilités ديال الدولة حاطين في les banques. بحال le fonds spéciaux de garantie destiné à garantir les crédits distribués par les établissements ou d'autres établissements. Les disponibilités de la donc les fonds spéciaux de garantie destinés à garantir les crédits distribués par les établissements ou par d'autres établissements. Les disponibilités de l'administration centrale les حاطين في les banques. D'accord? Aussi les placements effectués par le trésor sur le marché monétaire. Les placements اللي كدير التريزور في المارشي مونيتير دونك هذوك لي بلاسمون كيكونوا عند لي بنك دونك هادو هما لي زونغاجمون يعني بعباره اخرى لي زونغاجمون داك الفلوس اللي كتسال لادمينستراسيون سونترال لي انستيتيون دي ديبو هادو هما لي زونغاجمون فيهم ديال لا بام وفيهم ديال لي بنك داكوغ دونك دابا لي كريونس نيت سور لادمينستراسيون سونترال هما هادوك لي كريونس بروت ديال لا بام ديال لي زوطرز انستيتيون دي ديبو كنقصوا منهم لي زونغاجمون ديالهم انفير لو تريزور يعني هاد لي زونغاجمون راه كيتنقصوا كيما شفنا لي زونغاجمون كيتنقصوا كنشدوا الكريونس بروت دو لا بام سير لو تريزور زائد الكريونس بروت دي زوطرز انستيتيون بور سير لا بام وكنقصوا منهم لي زونغاجمون دو لا بام انفير l'administration centrale, les engagements des autres institutions de dépôt sur l'administration centrale, باش يخرج لنا les créances nettes sur le trésor اللي هو كتعتبر contrepartie de la masse monétaire sur l'administration centrale. J'espère انكم استفدتوا من هذه الاكسبليكاسيون. هادشي راه باقي يعني نخدموا فيه براتيك دابا كنشرح لكم بارتي تيوريك. بقات لينا ايبيزود 4 اللي نشوفوا فيه les créances sur l'économie soit ديال لا بام soit ديال les autres institutions de dépôt من خلالها نقادوا واحد لو بيلون كونسوليدي اللي غيكونوا فيه لي كونتربارتي دو لا ماس مونيتير هما في الاكتيف وفي الباسيف غادي يكون لي كومبوزون دو لا ماس مونيتير او سونس لارج ام 3 ونبداو نخدموا دي زيكزيرسيس كيفاش نقادوا البيلون ديال لا بام كيفاش نقادوا البيلون ديال لي بنك حنا غنخدموا غير بلي بنك لي انستيتيون اوتر انستيتيون ديبو غنخدموا غير انهم غير بنك صافي ويكساعد نبقاو نخدموا دي زيكزيرسيس في هادشي باش ابخي ندخلوا ان شاء الله للشابتر ديال لا كرياسيون مونيتير. دونك جيسبر انكم استفدتوا.